ما مشتغل حجي. يعني ما مشتغل انا على باب الله على الشارع. لا انت ما مشتغل. لا. ولا انت متعاطي. نعم. بس انت اليوم الله يخليك والله يحفظك ان شاء الله. انا غلطان. بس تفرج. الله كريم. بس هو شنو؟ الخطا وين؟ انت اليوم من صعدوا الغراض غير تفتش. انا جايب. ها؟ لو اني بياع شراي ما اجيب نص شايخانه قال وياك يا شيخان. بس ايوه بس انت جبتهن مو؟ سيدي انا وياك انت جبتهن. نعم انا جبت. لا والله. والله يعني انت جبتهن. انا جايبه شنو؟ مال الشامبو. انا هو الولد منطاني رقم واخذ رقم. ليش تفتشين؟ رقم حجي قال يفتش، انت ليش ما فتشت؟ هسه يلا وياك، هسه انت مو تقول قانون؟ سيدي هسه انت ما تقول قانون؟ هو الولد واقف على الكراج يعني قال اعطيني رقمك توديني هذا الغراض، قلت تدلل. زين شلون المن المن لفلان اعطاني رقم وهذا اسمه. حلو. خابرت. زين. الله وكيل لحد الان عبالي اني اسمه واحد داستان، ولا اعرف داستان ولا اعرف شنو الدنيا. بعدين قال خلوه مسدس على راسي وانا جايبك. زين صوتك هسه بين عشيره، بين اثنين عشيره متعاركين احنا. ليش ما فتشت؟ وزوجتي طلقت. زين صار لي اسبوعين انا طلقت. تقول انا طلقت زوجتي؟ طبعا ورا هذا الموضوع. ليش؟ ليش؟ اخواتي جاي اثنين. لو شلون؟ عندي عشيره يقول انت ما تشتغل هذه الشغلة. زين عمو انت اليوم شو توجه رسالة لسواق السيارات؟ سواق السيارات كل واحد وحظه، كل واحد وضميرته. انا ما جاي هنا. يعني ما تحب توجه رسالة تقول لهم يابا ابتعدوا؟ اي واحد اشوفه اقول لك اي حتى اذا شايب ما يلقى لحيته اي بيه علاقة فتش. المفروض هذا؟ المفروض 100% قانون هذا. يعني الغلط موجود؟ طبعا 100% اعطيه نصيحة، حتى لحد الان انا حلاق صار لي 15 سنة هنا احلق العالم، اقول له اللي يتعاطي الله وكيل ومحمد قل اسالهم، اقول له يابا خاطر الله خاطر ربك استر جهالك، جس خاف من جهالك من زوجتك، انا خليتها كلها على صفحة. عمال ما خسرت عليك بعد. لا خسرت بالنبي كل يوم انا اعطيه نصيحة واحد منهم. طب جوا هنا واحد خلي انت بيجي وياي يقول له سمير هذا روحك حجي. هذا الرجال اقول له روحك. لا انت هذا شنو فاليوم شنو حاب تاكل؟ اشرح لهم مال انجليزي مال بريطانية، اقول لك يا هذول يعيشون مثل الانسان. احنا انسان. لا تاخذون هذا شنو؟ طام بوم شنو هذا؟ انا ما شايفه حتى بالبريطانيا ما شايفه. 21 سنة اساكن بريطانيا بلندن ما شايف هذا. شلون جبتهن؟ بدبه. اني؟ اي اني واقف الله ادري واقف انت وجاك. انا اليوم انا جيتك وشال وياي عبوات ناصفه. هو جايبه. شلون غير تفتش؟ اي غير تفتش. هو اني غلطان ما.